في دراسات بتقول إن أكتر من مليار شخص على مستوى العالم بيدخلوا وبيتصفحوا المواقع الإباحية. وللأسف الشديد إن دول الوطن العربي ليها النصيب الأكبر في هذه النسبة. وده بيخلينا نسأل نفسنا، هل القانون بيجرم الدخول أو تصفح هذه المواقع؟ طب ليه الدولة ما تمنعش أو تحظر هذه المواقع؟ وهل فعلا المواقع دي وزي ما ناس كتير بتقول بتستولي وبتصور كل اللي بيدخل عليها وبيتصفحها؟ طب لو بتعمل كده ازاي وليه ولمصلحة مين؟ ولو حد وقع فريسة للموضوع ده المفروض انه يعمل ايه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بحضراتكم وحلقة جديدة وبرنامج المرشد القانوني، وانا ممدوح عبد التواب. وانا بتصفح الانترنت او اليوتيوب تحديدا لقيت بعض الفيديوهات بتتكلم على ان اللي بيتصفح المواقع الاباحيه وبيتفرج عليها، المواقع دي بتكون بتصويره وبتستولي على بياناته. وطبعا الموضوع ده بيشكل ما يسمى بالجريمه الالكترونيه او الجريمه عبر الانترنت. وان شاء الله هنبحث الموضوع ده من كل جوانبه وهنتعرف عليه وهنجاوب على الاسئله اللي احنا قلناها في الانترو بتاع الحلقه دي. بس بطلب من حضراتكم يا ريت اللي لسه ما اشتركش معانا في القناه يشترك ويفعل زر الجرس، ولو عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا له لايك ويركزوا معانا. بالنسبه للعقاب على هذه الافلام او هذه المواقع اللي هو بيتفرج عليها فللاسف القانون المصري ما بيعاقبش اللي بيشاهد هذه الافلام او بيتصفح هذه المواقع، وده عكس اللي بيحصل في دول الخليج وتحديدا السعوديه مثلا. هي بتعاقب اللي بيتصفح هذه المواقع وعقوبتها بتوصل للحبس ال5 سنين او الغرامه اللي بتوصل ل3 ملايين ريال. اما في مصر بيعاقبوا على جزئيه في الموضوع ده، وهي اللي بيبث او اللي بينشر المواقع دي او الافلام دي على الانترنت. هنا بيعاقب بجريمه نشر الفسق والفجور، ودي عقوبتها بتوصل ل3 سنين حبس. طب ليه الدوله ما تقفلش المواقع دي او تحظر الدخول عليها ويبقى احنا خلصنا على الموضوع من الاخر كده؟ فعلا في الخليج عاملين الموضوع ده وفعلا حاظرين هذه المواقع، وتيجي تخش عليها بالموبايل او بالتابلت او باي حاجه او بالكمبيوتر ما تعرفش تدخل. بس للاسف في بعض البرامج بتنزل من على الانترنت بتمكن الاشخاص انهم يكسروا الحظر ده ويدخلوا على هذه المواقع. وفي مصر كان في حكم قضاء اداري، الحكم ده كان في سنه 2015، والحكم ده كان بيلزم رئيس مجلس الوزراء ان هو يقوم بحجم هذه المواقع. بس القائمين على الاتصالات في مصر والخبراء في الموضوع ده قالوا ان الموضوع ده صعب انه يتعمل في مصر، وده بسبب ان الحاجات دي او الاجهزه اللي بتحجب هذه المواقع تكلفتها عاليه، بالاضافه الى ان في بعض البرامج بتتخطى الحظر ده وبرضو الناس ممكن تخش عليه فيبقى ما عملناش اي حاجه. طيب بالنسبه لجزئيه هل المواقع دي بتصورك فعلا وبتاخد بياناتك؟ فعلا المواقع دي بتصورك، ومش بس كده، ده بتستولى على كل بياناتك بالجهاز اللي انت دخلت بيه. يعني بتاخد كل البيانات اللي من على الجهاز اللي انت دخلت بيه على المواقع دي. وفي خبير الكتروني متخصص في مجال الاتصالات راح مصمم برنامج معين عشان يكتشف هل المواقع دي فعلا بتنقل البيانات وبتتجسس على البيانات ولا لا. وقام بالدخول على 5 مواقع من المواقع دي، وبعد البحث في البرنامج اللي هو صممه ده تبين ان كل ال5 مواقع دول تجسسوا عليه واستولوا على بياناته وتتبعوه. وفي دراسة على الانترنت، الدراسة دي بتقول ان اول واحد ممكن يخش على بياناتك او يتجسس عليك اللي انت واخد وصلة منه. يعني لو واحد جارك انتوا عاملين شبكة بتاعت انترنت وانت واخد منه كابل ولا حاجة، اعرف ان الشخص ده لو متمكن في مجال الكمبيوتر ان كل بياناتك وحساباتك هو ممكن يوصل لها بكل سهولة. تاني حد ممكن يعمل الموضوع ده حاجة اسمها الهاكرز، ودول بعض الاشخاص من دول اجنبية او من دول عربية من دول مختلفة متمكنين جدا في مجال الكمبيوتر، بيوقعوك بطريقة معينة ويقدروا يحصلوا على صورك الشخصية او صور عائلتك او بياناتك او الكلام ده كله، ويبدأ يساومك يقول لك يا تدفع ينشر. وبيعملوا حاجة اسمها فيروس الفيديا، ده برامج ضارة بتتعمل اول ما تخش انت على مواقع معينة وتدوس على حاجة معينة يبدأ الفيروس ده ينتشر في كل جهازك. لو انت عندك بيانات او معلومات مهمة خاصة بمشروعك بتجارتك بحياتك الكلام ده كله، تبدأ الحاجات دي تتشفر ما تعرفش تدخل عليها او تفتحها.
ويبدأ بقى يبعتوا لك رسائل ان انت لازم تدفع مبلغ معين عشان بياناتك دي ترجع لك تاني. تالت حد ممكن يعمل حاجة زي كده هي الحكومات. ايوه الحكومات، وتحديدا المخابرات. والمخابرات بتعمل حاجات زي كده او تبقى عايزة توصل لصور ناس بعينهم في اوضاع مخلة او حاجة زي كده، وده لاغراض مثلا عايز يبوظ صورة الناس دي امام الرأي العام، فبيبدأ ينبش وراه لحد ما يستدرجه في مواقع زي كده، ويبدأ يحصل على البيانات بتاعته أو على صوره، بحيث يبدأ يطلعها بعد كده ويبوظ صورته أو يستغله أو يسيطر عليه. رابع حد ممكن يحصل على بياناتك أو يتجسس عليك أو يصورك هم أصحاب المواقع دول نفسهم. ودول زي ما قلنا قبل كده إنهم يبتزوك ويساوموك على صورك دي بمقابل مادي، أو ممكن يصوروك أو يحصلوا على صورك لغرض الدعاية والإعلاء. ياخدوا الصور بتاع حضرتك ويحطوها على الموقع عندهم عشان يقولوا إن دول بيخشوا يتفرجوا ويعملوا دعاية للموقع بتاعهم. كمان كل المواقع دي بتصورك لغرض آخر، وهو هيبقوا عايزين يعرفوا اللي بيخش يشاهد الموقع بتاعنا ده هو بيدوس على ايه او بيحب يتفرج على ايه، قال يعني عشان يطوروا الموقع ويعلوا منه مثلا. فاعرف ان كل حركاتك وتحركاتك جوه المواقع دي متصوره ومتسجله. ممكن واحد بقى يطلع يقول لي يا عم طب اللي فات ده كويس، طب هو التصوير ده بيتم ازاي اصلا؟ انا اقول لك. ممكن واحد من المشاهدين او اللي بيتصفح المواقع دي يخش في شات بيستدرجوه بقى مع بنت، مع الكلام اللي احنا عارفينه. طبعا لو دخل في شات او انه يتحدث بالكاميرا، اعرف ان هو كده صوت وصوره متسجل معه. او ممكن وانت بتتصفح المواقع دي تلاقي رساله طلعت لك يقول لك حمل البرنامج ده، لان البرنامج ده هيحمي الكمبيوتر بتاعك او الموبايل بتاعك من البرامج الضاره. واللي الناس ما تعرفوش ان اللي هو البرنامج ده لو حملته هو ده البرنامج الضار. كمان وانت بتتفرج على الفيديوهات او على المواقع دي ممكن تلاقي نافذه منبثقه كده انت بتقفلها، ولا حاجه اسمها اسكيب اللي هو بتاع الاعلان، او مثلا الايقونه او الزرار نفسه بتاع تشغيل الفيديو. انت ومن غير ما تدرى ممكن وانت بتدوس على الحاجات دي بتدي امر للهاكرز دول ان انت تسطب برنامج معين في الخفاء انت مش شايف. البرنامج ده بعد كده هم بيدوا اوامر يشغل الكاميرا بتاع الموبايل بتاع حضرتك او جهازك من غير ما انت ما تقدر، ويبدا يصورك في اوضاع مش كويسه او مخله. او ممكن كمان يدي اوامر لجهازك ان هو يبعت لهم كل بياناتك اللي موجوده على الكمبيوتر بتاعك او على موبايلك او على موبايلك او على التابلت او على اي شيء انت داخل بيه على المواقع دي. وفي دراسه على الانترنت موجوده عملتها شركه متخصصه في الويب اسمها بلو كود، والدراسه دي بتقول ان اكتر من 50% من البرامج الضاره دي بتبقى جايه من تصفح المواقع الاباحيه، وده لسهوله خداع متصفح هذه المواقع. طيب تعمل ايه عشان تحمي نفسك من التشهير بيه او ان حد يستولي على بياناتك الخاصه؟ للاسف اغلب الناس اللي بيتكلموا في الموضوع ده بيقول لك ان الحل ان انت تحط لزقه على الكاميرا بتاع الموبايل او الكمبيوتر او الجهاز اللي انت داخل بيه تتصفح المواقع دي. بس طبعا الكلام ده مش مظبوط، والحل ومن وجهة نظري ان انت ما تدخلش على المواقع دي اصلا، وده لحاجتين. اول حاجة ان طبعا الدخول او مشاهدة الموضوع ده حرام شرعا، ومش هنطول في الجزئية دي عشان وقت الفيديو. وتاني حاجة ان المشكلة الكبيرة مش في صورك اللي بتتاخد ليك بالكاميرا في اوضاع مخلة، لا ده المصيبة الطامة في البرامج اللي بتتسطب عندك على الموبايل او التابلت او الكمبيوتر او الجهاز اللي انت بتخش بيه من خلال البرامج الضارة اللي بتتسطب عندك دي وانت ما تعرفش انها بتتسطب. بيقدر الهاكرز دول يقرصنوا على بياناتك، بياناتك الشخصية، ارقام هواتفك، ارقام الحسابات بتاعتك، بيانات خاصة بشغلك باسرتك، فيديوهات ليك، فيديوهات لبيتك. فالحل الوحيد ان انت ما تدخلش على الموقع دي اصلا. في حاجة أخيرة عايز أضيفها لحضراتكم، ولنفرض بقى حد من حضراتكم دخل على مواقع زي كده، أو حد قدر يحصل على صوره الشخصية أو أي حاجة متعلقة بيه بأي طريقة بقى، وبدأ يساومه أو يبتزه عشان ياخد فلوس. المفروض يعمل إيه؟ أول حاجة هتعملها إن أنت هتعمل سكرين شوت للمحادثات اللي دارت بينك وبين الشخص ده. طبعا هو بيقول لك أنا عايز فلوس والكلام ده كله، اعمل سكرين شوت للمحادثات دي كلها. تاني حاجة هتتوجه إلى مباحث الإنترنت أو المباحث الإلكترونية، مش المباحث العادية أو الشرطة العادية. والمباحث الإلكترونية دي بيبقى ليها فروع
في اغلب المحافظات، والفروع دي بتبقى في مديريات الامن. يعني مديريه امن القاهره هتخش تقول لهم انا عايز مباحث الانترنت او المباحث الالكترونيه او الفرع الخاص بيها في اسكندريه، في مديريه امن اسكندريه، في دمياط، في قنا وبورسعيد والدقهليه وطنطا، وان شاء الله هيتم عمل فروع في كل المحافظات. وانت بتروح مباحث الانترنت تحديدا، وده لان مباحث الانترنت فيها ضباط مهندسين متخصصين وفنيين في المجال ده، بياخدوا منك الاكونتات او ارقام التليفون بتاع الشخص اللي بيبتزك او اللي هو بيبعت لك التهديدات دي انه هينشر البيانات بتاعتك والكلام ده كله، ويبداوا يتتبعوه بطرقهم هم لحد ما يوصلوا الى مين اللي ورا الكلام ده كله ويعرفوا شخصيته، وبكده وبتوصل في الاخر ان شاء الله ان بيتم القبض على الشخص ده، وان هو ما بيقدرش ينشر البيانات او الحاجات اللي هو استولى عليها منك دي. واخيرا يا رب تكون الحلقه حازت على اعجابكم، وبطلب من حضراتكم يا ريت ما تنسوش بقى تعملوا اعجاب للفيديو لان ده بيدعمنا، واللي ما اشتركش يشترك، وربنا يحفظنا جميعا. واشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.